السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي الكرام، أهلا وسهلا بحضراتكم. أغلب الناس فاكرة إن مشكلتها مع الوسواس هي الفكرة، لكن الحقيقة إن أنت مش خايف من الفكرة نفسها، أنت خايف من الإحساس اللي بيجي بعدها. ودي نقطة لو أنت فهمتيها برضو طريقة تعاملك مع الوسواس هتتغير بالكامل. خليني أوصف لكم اللي بيحصل بالظبط. الفكرة بتيجي فجأة في دماغك أو في دماغك، في نفس اللحظة دي تقريبا يبدأ قلبك يدق، جسمك يتوتر، معدتك تبدأ تنقبض، تركيزك يبدأ يضيق، تبدأي تشعري بخطر. وفجأة كل همك في اللحظة دي ما يبقاش الفكرة، بيكون ازاي اخرج من الاحساس ده. صح كده؟ علشان كده وهنا تحديدا بيبدأ الوسواس يتحكم فيك ويتحكم فيكي. تعالوا نفهم شيء معين في ديناميكية الوسواس نفسه. الوسواس في اللحظة دي بيكون عنده جزئين. أول جزء عندنا وهو الفكرة، وهي دي الشرارة اللي بيبدأ بيها الوسواس. تاني جزء عندنا وهو الإحساس، وهو ده الوقود الحقيقي. والمشكلة إن الناس طول الوقت بتحارب الفكرة، لكن اللي راعبها أصلا هو القلق، هو التوتر، هو الإحساس بالخطر، أو الإحساس بعدم الأمان، أو الإحساس إنها ممكن تكون فقدت السيطرة. مثال واقعي على كده، هنفرض إن واحد عنده وسواس أذى. الفكرة تيجي تقوله إن أنا ممكن أذي حد، يعني هو يشعر داخليا إنه ممكن يأذي حد. هو غالبا عارف إنه مش عايز يعمل كده أصلا، لكن اللي بيكسره في اللحظة دي مش الفكرة، اللي بيكسره الرعب اللي بيحس بيه، ضربات القلب، إحساس الذنب، الإحساس إنه فقد الثقة في نفسه. علشان كده الوسواس مش بيخوفك بالفكرة، الوسواس بيخوفك بالإحساس المرتبط بيها. طيب يا ترى ليه الإحساس بيكون قوي جدا؟ خليني أبسطها لك علميا وأبسطها لك برضو. في المخ في جزء مسؤول عن الإنذار والخطر، بيطلق عليه علميا أميجدالا، هو اسمه كده علميا. لما تحس إن في تهديد، الجسم يفرز أدرينالين، توتر، استعداد للهروب. الوسواس بيخدع النظام ده، بيخليه يتعامل مع فكرة كأنها خطر حقيقي، فيشتغل الجسم كله. ايه اللي بيحصل بقى بعديها؟ انت تفتكر طالما جسمي حاسس بالخطر يبقى اكيد في خطر، لكن الحقيقة الجسم ممكن يشعر بالخطر حتى لو مفيش خطر. وده بيحصل في نوبات الهلع، وبيحصل في القلق، وبيحصل في الوسواس القهري. عاوزكم تسمعوا الجملة دي كده بهدوء معايا وتفهموها كويس. الإحساس القوي لا يساوي حقيقة قوية، ودي من أهم قواعد العلاج. تعالوا بقى نعرف يا ترى ليه بنحاول نحل الفكرة اللي بتيجي في عقلنا ديت بسرعة. بنحاول نحلها بسرعة علشان نهرب من الإحساس، مش علشان الفكرة نفسها. خدوا بالكم من اللي أنا هقوله ده. انت ممكن تسأل نفسك وانت تسألي نفسك الأسئلة اللي أنا هقولها دي. يا ترى مع وجود الفكرة ليه انت بتسأل؟ ليه بتحلل؟ ليه بتطمني نفسك؟ ليه بتراجع كتير؟ علشان مش قادرة تستحملي الإحساس، وعلشان انت مش قادر برضو تستحمل الإحساس. تعالوا ناخدوا مثال على كده. تلاقي مثلا حد قاعد ساعتين بيفكر، عمال يقول لنفسه طب أنا كده ولا لأ، أهو عمال يفكر ويسأل نفسه. لكن لو الإحساس اللي هو كان بيشعره نتيجة الفكرة اختفى فجأة، غالبا هيقول مش مهم، عادي، ما هو خلاص ما عندوش إحساس مسبب له أي إزعاج. وده دليل إن المشكلة الأساسية كانت في الإحساس. تعالى مع بعض نشوف بقى أخطر فخ أنت ممكن تقع فيه. كل مرة بتهرب من الإحساس، المخ بيتعلم يقول واضح إن الإحساس ده خطر فعلا، فيزود حساسيته أكتر. فتبقى
أسرع خوف من الأول، أسرع توتر من الأول، أسرع استجابة للوسواس. تعالوا بقى نعرف إيه هي الحقيقة العلاجية الممكنة. أولا خليني أقول لكم إن التعافي مش إنك تمنع الإحساس نفسه، التعافي إنك تتعلم تستحمل الإحساس بدون هروب. ودي نقطة أساسية في العلاج اللي هو بنسميه التعرض وعدم الاستجابة. هنا بقى الناس بتتلخبط، بيفتكروا إن العلاج يعني إنهم يهدوا بسرعة، إن القلق يختفي، إنهم يحسوا بالراحة. لكن العلاج الحقيقي بيقول إنك تخلي الإحساس موجود وما تعمليش السلوك الوسواسي. ودي أصعب خطوة، بس هي اللي بتغير المخ فعلا. تعالوا ناخد مع بعض بقى تدريب عملي نطبقه بره في حياتنا اليومية عشان نتغلب على فكرة إن احنا نهرب من الإحساس اللي بيجي مع الفكرة. أول حاجة معانا إن لما الفكرة تيجي ما تحاولش توقفها فورا، وما تحاوليش توقفي الفكرة اللي بتيجي في دماغك فورا. طيب نعمل إيه؟ ندخل على الخطوة التانية، وهي إن احنا نركز على جسمنا. يعني عاوزين نلاحظ، أهو بص اللفظ، نلاحظ ضربات القلب، التوتر، القلق، مجرد ملاحظة. يعني الإنسان يبص لنفسه ويشوف يا ترى إيه اللي بيحصل في جسمي حاليا. ضربات القلب ألاحظها، حصل لي توتر أبدأ ملاحظ. تمام؟ الخطوة رقم 3، ممنوع نعمل 3 حاجات. ممنوع تحليل الفكرة، ممنوع تطمني نفسك، ممنوع تهرب من الإحساس. الخطوة الرابعة هنقول الجملة دي، هنقول أنا أقدر أتحمل الإحساس حتى لو مزعج. الخطوة رقم 5، تكمل يومك وتكملي يومك. ودي أهم نقطة، مش إن إحنا نستنى نرتاح، عاوزين نكمل وإحنا حتى بنحس بالقلق. طيب إيه اللي هيحصل معاك وإيه اللي هيحصل معاكي بعد تطبيق التمرين دوت؟ في البداية أنت هتحس إنك بتغامر، وأنت هتشعري إنك أنت غلط، وأنت هتشعر إنك ممكن تنهار، وده طبيعي جدا. طيب ليه طبيعي؟ لأن المخ في الأساس متعود على أي إحساس خطر بيساوي لازم نهرب. وإنت لأول مرة وإنت لأول مرة بدأتي مش تهربي. علشان كده نقطة التحول اللي هتحصل معانا، وهي إن إحنا في لحظة معينة المخ هيبدأ يلاحظ ويقول لنفسه غريبة، الإحساس جه وما هربناش وما فيش حاجة حصلت. هنا بيحصل تغيير مهم جدا، وهو إن الإنذار بيبدأ يهدى. اللي هو الإنذار اللي كان في العقل اللي هو بيقول إن ده خطر، بيبدأ بعد منها يهدى تدريجيا. وهنا الهدوء اللي هو حصل معاه مش لأنك أقنعت نفسك، لكن لأن مخك اتعلم فعلا بالتجربة إن مفيش حاجة خطر. تعالوا ندوا مثال واقعي على ده. هنقول مثلا طفل كان خايف من البحر، كل مرة يقرب من البحر يهرب، فالمخ فضل مقتنع إن البحر مرعب. لكن لما نفس الطفل دوت بدأ يقف شوية، وبعد كده يقرب شوية أكتر للشط، وبدأ يتعود على المنظر العام، الخوف بدأ يهدى تدريجيا، مش بالكلام ولكن بالتجربة. علشان كده ليه بقى ناس بتفضل عالقة سنين في الوساوس والأحاسيس ديت؟ لأن هم بيحاولوا يمنعوا الإحساس، بيحاولوا يهدوا الإحساس، وبيحاولوا يسيطروا على الإحساس. وكان المفروض بدل ده كله إن هم يتعلموا حاجة بسيطة خالص، وهي إن هم يتعلموا يتحملوا الإحساس. علشان كده أحيانا أول علامة تحسن مش إن القلق اختفى، لكن أول علامة على التحسن إنك بطلت تخاف من وجود الإحساس نفسه. عاوزكم بقى تركزوا معايا في الجملة البسيطة ديت. في فرق بين شخص عنده قلق وبيخاف منه، وشخص تاني عنده قلق لكن عارف إنه هيعدي، التاني هو اللي هيتعافى. تعالوا أديكوا بقى تمرين صغير تعملوه يوميا، وهو إنه لما يجي الإحساس بدل ما تقول إزاي أوقفه، عاوزك تقول إزاي أسمح له يكون موجود بدون ما أجري منه.
وانت برضو هتعملي نفس الموضوع، انك بدل ما تحاولي توقفي الإحساس اسمحي له يكون موجود بدون ما تهربي منه. علشان كده تعالوا بقى نتعلم القاعدة الذهبية ديت، وهي كل مرة هتستحمل الإحساس المخ بيتعلم أمان، ولما كل مرة بقى هتهرب من الإحساس المخ هيتعلم خوف. في النهاية أنا عاوز أقولك وعاوز أقولك إنك طول عمرك فاكر إنك بتحارب الفكرة، لكن الحقيقة أنت كنت بتحارب الإحساس. وأول ما هتتعلم إنك تستحمل القلق، وإنت تتعلمي إنك تستحملي الشك وتستحملي الإحساس من غير هروب، الوسواس هيبدأ يفقد سيطرته علينا بالتدريج. في النهاية مش مطلوب منك تبقى مرتاح طول الوقت، ولا مطلوب منك تكوني مرتاحة طول الوقت. المطلوب انك تبقى حر، والمطلوب انك تبقي حرة حتى لو القلق موجود احيانا. وهي ديت بداية التعافي الحقيقي. بكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة، اتمنى يا رب الشفاء للجميع. كان معاكم محمد طاهر، السلام عليكم.